بعد ما عرضنا الإطار القانوني الدولي والسياق التاريخي والسياسي والاجتماعي اللي نشأت فيه مسألة المفقودين والمخفيين قسراً، رح نحكي بهالحصة عن المسار النضالي لأهالي المفقودين والمخفيين قسراً يلي حول الملف إلى قضية إنسانية ووطنية وسياسية بالمعنى النبيل للكلمة. من دون نضال الأهالي يلي تنظم بدءاً من أواخر 1982 ما كان ممكن الوصول إلى القانون 105 حول المفقودين والمخفيين قسراً، وما كان انطرح موضوع التعامل مع الماضي للنقاش والتداول بالمجتمع اللبناني منذ نهاية الحرب عام 1990، وما كنا رح نخصص حصص دراسية لهذا الموضوع الأساسي بعد نزاع مسلح أو بعد سقوط نظام استبدادي. وفينا نقول من دون تردد ولا تضخيم أنه نضال الأهالي واللجان الداعمة لها كرست حقوق ضحايا الحروب اللبنانية والعنف السياسي المستمر. كان صوت الأهالي ومطالبتهم المتكررة بحقهم بالمعرفة، معرفة مصير المفقودين، الأثر كبير على مسار التعامل مع الماضي بلبنان. ومثل ما شرحنا بالحصص السابقة، حاولت الحكومات والقيادات السياسية طمس الحقيقة وتشجيع ثقافة الإفلات من العقاب من خلال محاولتهم المستمرة لإمحاء جرائم الحرب، ومن خلال قانون العفو وعدم مراجعة المناهج الدراسية لإدخال تاريخ الحروب اللبنانية، والامتناع عن جبر ضرر ضحايا الحرب، وخصوصاً من خلال تقديم ضمانات لعدم تكرارها. لبنان بعده عم بيعاني من العنف السياسي يلي بيذكر اللبنانيين بالحرب ويلي بيهدد أمنهم وحياتهم بكل لحظة. يلي عملوه الأهالي من خلال مطالبتهم بالإنصاف والحقيقة والعدالة هو كسر جدار الخوف والصمت يلي بناه النظام اللبناني من أكثر من 30 سنة. ويعتبر القانون 105 نتيجة لنضال الأهالي يلي بيهدف لمعالجة مش بس ملف المفقودين والمخفيين قسراً، بل ملف جميع ضحايا العنف بلبنان. والتعامل مع هيدي المسألة الإنسانية والاجتماعية ما بتخص بس الأهالي، بل كل إنسان بهيدا البلد عانى من الحروب وتداعياتها يلي امتدت على 3 أجيال، الأجداد والأباء والأمهات والأولاد والأحفاد. نضال الأهالي المستمر من دون تعب من أكثر من 40 سنة هو نضال بيقدر كل لبناني ولبنانية ومقيم ومقيمة بلبنان عانوا من مخلفات الحرب إنه يحسوا إنه هيدا النضال كمان من أجلهم ومن أجل مستقبلهم ومستقبل أولادهم وأولاد أولادهم. من هون كانت مطالب الأهالي تحدي بوجه النسيان لاستعادة ذاكرة الحرب، مش بس لنك الجروح مثل ما بيتحجج بعض السياسيين، بل من أجل تنقية الذاكرة وبدء مسار المصارحة والمصالحة الحقيقية بين اللبنانيين. مطالبة الأهالي بمعرفة الحقيقة حول مصير المفقودين كانت صرخة ضد الظلم يلي لحق بكل اللبنانية وغيرهم من الشعوب يلي عانت على أرض لبنان، وفعل مقاومة أهلية وسلمية بوجه الطغيان. رفع الأهالي الصوت مش ليعرفوا بس مصير المفقودين، بس لنعرف نحن شو صار خلال الحرب. طالبوا نتذكر الحرب لما تنعاد، وطالبوا بقراءة صفحة الحرب قبل ما نطويها. بوقت طلب من الناس ينسوا ويسامحوا ويتصالحوا، ذكرونا الأهالي إنه النسيان والمسامحة والمصالحة منا ممكنة من دون التذكر ومن دون الإنصاف ومن دون المصارحة، وتبين إنهم على حق. أواخر 1982 سيدة متواضعة معلمة مدرسة خطف زوجها أمامها وأمام أولادها من بيتهم ببيروت اسمها وداد حلواني، تدعي أهالي تشبه قصتهم قصتها وقصة عائلتها الصغيرة، تدعيهم للتجمع والتضامن والتكاتف، بركي سوا بيوصلوا لنتيجة بالكشف عن مصير أحبائهم. ومن وقتها بدأت مسيرة عرفت المطبات والعراقيل والخيبات والنجاحات حمل فيها الأهالي من كل الفئات وكل المناطق وكل الطوائف راية الحقيقة وشعلة الإنصاف والذاكرة. وقامت اللجنة بحملات عديدة
بتطالب بحق عائلات المفقودين بالعيش بكرامة. كمان ساهمت بتنمية الوعي المدني بالمواطنية، واستخدم الأهالي جميع الوسائل السلمية للمطالبة بحق المعرفة ومعرفة مصير أحبائهم، كالاعتصامات والمظاهرات والمؤتمرات الصحفية والزيارات والعرائض، وزيارة المسؤولين الرسميين وغير الرسميين من قيادات حزبية أو ميليشياوية. وبعض الأهالي راح على سوريا على أمل لقاء معتقل مخفي، ومنهم كتار تعرضوا للتهديد وكانوا ضحية الكذب والسرقة والابتزاز للحصول على معلومة حول الشخص المفقود. بالإضافة للمعاناة العاطفية والنفسية نتيجة فقدان الأحبة من ابن أو بي أو أم أو خي أو أي قريب، برزت مشاكل وتعقيدات إدارية وقانونية واجتماعية متعلقة بالإرث وإدارة الأملاك والطلاق والزواج من جديد. بس بيبقى الأصعب للمقربين عدم معرفة المصير وشعور بالفقدان الملتبس ووجع اللا يقين، لأنه الشخص المفقود لا ميت ولا حي، وفي إمكانية للحداد والعزاء والمرور بالمراحل النفسية الضرورية ليكفي بالحياة. وبيؤدي فقدان شخص عزيز بالعيلة إلى مشاكل نفسية وتروما صعب معالجتها من دون دليل حسي بيثبت وفاة المفقود. والأصعب أنه للأهل دايماً بصيص أمل أنه الشخص المفقود ممكن يكون حي مثلاً بالسجون السورية، وهيدا ما بيسمح لهم يقوموا بعملية التعافي من الجرح المفتوح يلي مثل ما بتقول وداد حلواني ما له دواء إلا معرفة الحقيقة. وعلم النفس بيحكي عن الخسارة الملتبسة يلي بتؤدي لعوارض مثل الاكتئاب والقلق ولمشاكل عائلية. بيّنت الدراسات أنه الفقدان أو الإخفاء عنده الأثر الأشد على الزوجة بعد فقدان الزوج والمعيل الأساسي للعائلة، خصوصاً بدولة بتميز بين الرجل والمرأة، وبمجتمع ذكوري ما بيرحم المرأة وبيهمشها لما بيكون وضعها ملتبس، فهي منا أرملة ولا مطلقة وزوجها بيعتبر غائب. بيودي فقدان الزوج أو الابن المتزوج إلى مشاكل عائلية بتقسم العائلات وبتدفع ثمنها الزوجة وأولادها. وبتعاني الزوجة من قوانين مجحفة متعلقة بالتصرف مثلا بحسابات المصرفية وبتقديم طلب أوراق ثبوتية للأولاد وجواز السفر أو المطالبة بحصة من الإرث ونقل الملكية أو حضانة الأولاد. وبتشرح هيدي المعاناة المستمرة دراسة ميدانية تحليلية وضعتها الباحثة كريستيلا ياكنتو والمركز الدولي للعدالة الانتقالية تحت عنوان العيش في أطياف الماضي: أثر الإخفاء على زوجات المفقودين بلبنان. فيها تقترح الزوجات يلي شاركت بهيدي الدراسة مجموعة من التوصيات لإنصافهم وإنصاف عيالهم، فيكن تشوفوها بالمراجع بنهاية هيدي الحصة.